لا يصدق. شوف هالبسة. بدي افتح الشنطة، احط الاغراض فيها، مش إلي الشنطة، لصاحبها الشنطة، بس شو كنت عم بفتحها اجت قعدت عليه. كش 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 تطلع ليك قعدت ليك. يلا بديش تطلع عني. كانت حيلة ميتة كمان. شو زيح عن الشنطة، بدي اشتغل بالشنطة. بدي افتح الشنطة، عم تحميها معقولة؟ سبحان الله شو الحيوان. ليك ليك كيف عملت. يلا زيح زيح زيح. ازاي الحين يعني؟ اعمل مرة وزيح. يلا فل من هون، فل. يلا فل من هون. يلا بس بس. يلا بس. من معروف بدي افتح الشنطة، من معروف، من معروف، الله يخليك. عجبكم؟ يا مثل ما بدك اعمل. هي بسيتين، شو البسيتين؟ شو بدك انت؟ لك مثل النمر، كأنه النمر البس. خلاص بدي فل يا عم، يتوه. ما شاء الله. شو؟ عقولي عقولي هالنومة.